السلام عليكم فراشاتي، مرحبا بكم في قناتي رحمه Cuisine وصفات. ان شاء الله تكونوا لاباس وصحتكم ملاحة. في الفيديو تاع نهار اليوم راح ندير لكم مشترياتي تاع رمضان زائد تدبيره او نصائح قبل ما تستعملوا اول مرة البرمة تاعكم تاع الطين ولا طاجين. نصائح، quelques نصائح انا نديرهم قبل ما نستعمل برمه تاعي تاع الطين. نبداو بالمشتريات. اللي اول حاجة شريتها، شريت هذه المرميطه ولا الطنجره، البرمة تاعنا تاع الطين. هديه نسحق خلاف في رمضان كي نطيب كي دولمه ولا اي حاجة traditionnelle ولا طاجين خرشف ولا طاجين الكباب. نحب حاجة في الفخار كي يكون طاجين، هاي اسمها ماكل اصلا اسمها طاجين، نحب نطيبها في هذه. كان عندي طاجين صغير، انا كان ناقصني واحد كبير، شريت هدايا. normalement القطر تاعو 28، شريتها 120 من عند هشام تاع عنابه في ال galerie، او عنده page في الفيسبوك. زيد شريت هذه البرمة تاع الطين تاع الجاري، هذه تاع الطين سخفت عليها خلاها. البرمة هذه ما كانت عندي واحدة صغيرة خلاها، وكي جيت نقلي هكا نخاف ما نقدرش نحرك فيها، هي صغيرة خلاها. شريت هذه تاع 3 لتر ب100,000. قداه يا ربي؟ 100,000، ها 100,000 كيما قلت لكم. نموت عليها وجاي كشغل بالعرض ماهيش بالطول. زيد شريت هديه soupière تاع les soupes ولا تاع المرق، soupe تاع les légumes تاعك ولا شربه هكا كي تحبها تخليها سخونة. هادي سخفت عليها خلا، واصلا كنت حابة نكمل ال service تاعي الابيض. كل عام نشري حاجة، يعني ماشي كل نشري كلش، كل عام نشري حاجة. شريت هديه وشريت صحونه تاعي تاع الجاري. انا عندي صحونه صغار، في اخر رمضان ما نقصوا من الجاري ونقصوا من les deuxièmes plats. الجاري تاعنا نحط في الصغيرة mais اول السمانه الاولى تاع رمضان نحبوا ناكلوا ياسر الجاري، ما كانتش عندي، كان شريت وحيد كبار، ما مش كبار ياسر. زيد شريت هادوما الصحونه تابعين تاع الطين. كملت، انا كان عندي صحونه هكا traditionnelle تاع الشخشوخه، صحنه كبيرة هكا، قلت نكمل معاهم هادوما هكا في ليلة 27، ليلة النص هكا، اي حاجة traditionnelle هكا نحط فيها هادوما les soupes تاعنا والاخرين الكبار تاع الشخشوخه. شريت خمسة والسادس عطاه لي مكسر، قال لي ديها روحك شوية نقص prix. زيد شريت هذه تاع الدقله، واش نقول لكم، تهبل، عجبتني خلاص، حتى دي ب10,000. هذوم تاع الطين شريتهم من عند بابيلا او حل جديد في عنابه وين قهوة الشعب وين كوش. شريت هادوم les sets table ستة ب85,000. شريت هذا عجبني، لقيته ب20,000 بيدون مع طاس، قلت نشري نبدل به شوي، نبدل الدوش بيد نتاعهم، قلت نبدل هكا gris هكا، نحب على ال gris. شريت هادوما الكيسان، الواحد normalement 6000 7000، شريت خمسة عجبوني صغار رمضان. زيد شريت الكاس تاع ام وليد، واحد لقيته واحد ب5 22 هكا، قلت نشري واحد هكا كاس تاع ام وليد نقيسو بيه. شريت مقلة صغيرونه، هذه شريتها قبل، قلت ندخلها مع الفيديو، اللي قشرت تاع البطاطا هدايا. وشريت صفايه تاع الفرينة وتاع الحليب تاعي، انا واحدة تكسرت لي تاع الفرينة، كجون عندي ما كنتش عندي، شريت واحدة كبيرة كيما هكا. وهذا هو المشتريات تاع رمضان. دركا حندخل لكم في نصائح تاع البرمة الطين، كيف تستعملوها قبل ما تحطوها طيب. لازم ديروا لها حوايج قبل ما تطيبوا فيها. اول حاجة، النهار الاول ترنخوها في bassine تاع ماء، تكون لازم مغطيه كيما تشوفوا، غطيتها كاملة بالماء، تشوفها هاك تحسوها غير تبقبق، تقولي تشرب في الماء. هذيك هي، لازم تشرب الماء خاطر الطين يحب الماء، خاطر لو كان ما ديريش النصائح هذوما مع الوقت تتشقق لك وتتكسر. هذه نصيحة عطاتها لي ماما. اول حاجة رنخها ليلة كاملة في الماء، من 6 من 4 سوايع حتى انا درتها نهار كامل، يعني ليلة كاملة. غدوه ديكا نشفتهم، من نشفتهم مليح هكايا من الفوق الفوق، نشفتهم bien كيما الحال الغطاء البرمة في زوز، راني رنختهم في زوز. تاني نصيحة، تدهنوها بالزيت، تدهنوها الزيت كيما قلت لكم، تدهنوها بالزيت، زيت نباتي normal. اشتي دي الصحنة الجارية كانت معمرة، بقى منها غير شوي. تدهنوا البلايص كل، الجوانب، السطح اللي طيب عليها، الغطاء من برا ومن القدام، تدهنوها كاملة كيف كيف. حتى هي تحطوها في صينية وتخلوها ليلة كاملة. دير بعد الليلة ديك كاملة لقيتها شربت كاملة، غسلتها، وهي شربت ما لقيت فيها حتى قطرة زيت، من الاحسن تغسلوها وتحطوا لها الحليب. انا البرمة تاعي كبيرة. البرمة تاعي الكبيرة درت فيها شكاره حليب، يعني ديروا نص البرمة، نص البرمة كاملة حليب. درت شكاره حليب normal في البرمة، وبرمه تاع جاري والبرمه رميتها هذه، وحطيتها تحت مقلة، اي مقلة كانت عندي، انا عندي مقلة هذه تاع الحديد، وحطيتها على نار متوسطه حتى نفاضلي او يطول. كي تفيض لك تقيس الغطا وتقيس البلايص الكل، تنحاها تغسلها وتبدا تستعملها normal البرمة تاعك. كيما قلت لكم شوفي هاني هنا خليتها ليلة كاملة، الغدوه ديك تغسلها تحطيها فيها الحليب وتحطها تحت مقلة وتخليها تفيض مليح مليح، اي تطول mais تفيض مليح، تغطي قيس الحليب يقيس البلايص كل حتى الغطا ويقيسو. بعد كيما قلت لكم كيما الحليب تنحيه طيشيه وتغسلها وتستعملها normal، غدوه ديك تستعملها. عجبتكم التدبيره دي؟ ان شاء الله تدابير اخرى ووصفات اخرى رمضانيه بامتياز. bye bye.